guests بمصر الحبيبة مع النجوم الكبار، الأساتذة يلي ربينا على فنهم والأساتذة الكبار اللي عم نتابع فنهم. شكرا كثير لكم. بدي أشكر الجمهور يلي صوت لي، الجمهور المصري ذواق بالفن، مش هين انك توصل لقلوب المصريين بأي عمل فني بتقدمه. هيدي مسؤولية زيادة بالنسبة لإلي انه نحن نقدم الأفضل بعمل لبناني بالدم، نوصل ونتكرم. بدي اقول ميرسي كثير لكل فريق العمل، فريق مسلسل بالدم، على رأسهم جمال سنان يلي أعطانا الثقة. شكرا كثير لكم، وإن شاء الله على طول بنقدم لكم الأفضل ونبقى عند حسن ظنكم. شكرا كثير، ميرسي.